وطابت اوقاتكم باسمي وباسم الاسطورة الاخضر بلومي وباسم الاخوة الضيوف من ولاية معسكر وباسم مواطني هذه البلدية اي بلديه الطواهريه، وعلى راسهم رئيس المجلس الشعبي البلدي. الان معنا يعني حوار يعني ولو قصير مع الاسطورة والاستاذ الاخضر بلومي. تفضل الشيخ. مرحبا بك، اهلا وسهلا. الله ينورك. اولا نشكركم على الاستقبال، على الدعوه، و en même temps الاستقبال تبارك الله في محله. حضوري دائما نقولها اول مرة انا لازم عليا، واجب عليا كما قلت، واجب. الله يبارك. donc surtout كي شفنا الطعام تبارك الله. الله ينورك. نستغل ما تبدلتش. الله ينورك، بارك الله فيك. انتم ثاني اهل معسكر ثاني. bien sûr، كي شفنا الطعام عرفنا بلي مستغانم ما تبدلش بقضيه. اهل البادية. voilà، ولاية انا ذاك. عريقة. عريقة. كلهم نتمنوا ان شاء الله يا ربي الصحة ل tout le monde، الشيخ تاعنا وسي تاع العائلة فن. ان شاء الله. نشكرهم على الاستقبال، وخاصة الطعام هذه كما قلنا كنا الملح. الله يبارك فيك. موصى معسكر هذه. الله يبارك. ما يقلها حتى هذه واحد. عادات وتقاليد شيخ. voilà، وان شاء الله ما تكونش اخر مرة. سي الاخضر بلومي، يعني ولو نستسمح لكم، نستسمح الاخوة الحاضرين معنا، يعني اعطينا ولو مميزات نتاع سي بشير لان متشوقين نقولوا سي خير سي بشير ولدك. ولدك. اللي خير خالف لي خير سلف، يعني احوال واخبار. حاليا نشكر كاع الناس اللي راهي، ماشي انت الاول، كاع الناس خاصة الغرب الجزائري، يعني رضوان كاع متهولين عليه ويسالوا بارك عليه. الله فيك، نسالوا عليه. على كل حال هذه البداية تاع صي يعني جا في le sommet، le départ، deuxième départ، ça veut dire. الحمد لله يا رب. ان شاء الله يكون الحظ معاه. شيخ، اعطينا scoop، اعطينا scoop. لا، يعني حاليا اليوم بين السبت والحد normalement تكمل مع ال club تاع راه مش مغرقل، ولكن هذه هي ال professionnalisme، ما نجموش ندخلوه في المحل. يعني فيها كواليس وفيها واه، في كواليس بشير عنده manager تاعو، هو يحكم ماشي انا. بارك الله فيك شيخ، بارك الله فيك. ايوا اعزائي النظرة الكرام مشاهدين، جماعة اللي حاضرين معنا الاسطورة، احنا والله لا جد سعداء، وهذه الليلة ان شاء الله مباركة من حاضر معنا الاسطورة مع الاصدقاء. لا اخي، تفضل السؤال تاعك. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. الشيخ، غادي نطلبك على حاجة. تفضل. بكيت الألمان، الألمان بكيتها. قال لك الالمان. ب 82. بشير، هذاك السؤال نسألك، هذو ماشي بكيناهم، صوتناهم. بارك الله فيك. على صوتا كما يقولوا صوتنا. بارك الله فيك. صوتا. parce que ما عطاناش قدر، ما عطاوناش قدر، ما قدروناش. يعني بالغوا الشيخ، بالغوا. بالغوا. نضربهم سبعه، نهدوا الواحد يقول زوجتي، واحد حاجة كلبي، نلعب ب costume، نلعب donc voilà، عطيناهم الجواب تاعنا في الميدان، voilà. شيخ، الذكر بتاع اعطيها له. جماعة اللي عنده سؤال للاستاذ مرحبا. مرحبا بك. معليش. اسمعني، نسال الاخضر بلومي. في هذاك المباراة اللاعب اللي كنت تفرح له معك في اللقاءات هذه تاع المانيا وتاع، شكون هو اللاعب اللي كان يمتاز مليح معك في ذاك الوقت؟ كان تفاهم. انا اللاعب تاعنا. ما مين هو معاك اللي شوف، l'avantage تاع l'équipe هذاك، ما كناش des super joueurs كاع بن هذاك وين بانت ليك، mais le plus important تاعنا c'était un groupe ماشي équipe. روح الجماعية. كنا un groupe، يعني المسؤولين انا ذاك السيد مخلوفي، خالف وكش، يعني كانوا رجال تاع surtout مخلوفي، يعني فلان الوطن et cetera، درناها تاع النيف برك يعني. بارك الله فيك، كلمة. سمعت l'interview تاع مرزقان dernièrement؟ واه، شته مرزقان راجل عليك- عليك. مسلم، واه السبع، هذاك السبع تاعنا يعني. لا، قال لهم كاين على قلت لك. وكاين بلومي. سمعناها، سمعناها. قول على قلت لك قبيلة، قلت لك على قبيلة، قلت لك un groupe، ما كناش بلومي ولا عصاد ولا ماجر ولا مرزقان، كنا un groupe. كي دير groupe وتكون هكا فهذه يعني كانت ثقافة. روح جماعية. ال ballon c'est groupe، ما كانش هو X ولا Y. جماعيه، بارك الله فيك. deuxième but تاع الالمان، دحلب عصاد يهرب، عصاد يدخل في ال gauche، بلومي يعمل هيك. بارك الله فيك، دائما وين. ماشي هذه، انا نعطيك حاجة احسن من هذه، ماركونا ايغاليزونا، درنا centre ما توشاوهاش كاع. بارك الله فيك. 11 touches، 11 touches. زيدان كان. شيخ، meilleur match تاعكم وين؟ تاعك. لا، le meilleur résultat c'était l'Allemagne، mais الماتش la Juventus. La Juventus مع Maroc، بلومي Maroc. كاع l'équipe كاع لعبت. سيد الرئيس، دقيقة. قبل ما ننتهي اللقاء نتاعنا اليوم، بصفتي وباسم هذه القناة بن عبد القادر، انا والله اللي كانت عندي يعني عده مبادرات بنوصل للاستاذ بلومي، والحمد لله كانت الفرصة باسم عبد القادر الغزالي والجماعه. بلومي، باش ما نطولش عليك والاساتذه اللي معك الاخوة كلكم، مرحبا بكم ومرحبا بكم في طواهريه وفي ولاية مستغانم، في 58 ولاية في القطر الحبيب الجزائري. كلمة اخيرة للاستاذ، تفضل. شو نقول لكم، كلينا المحكي درك صايرنا كيما مستغانم هذه زادت ولات المعسكر. بارك الله فيك. ولينا لكم quoi حاجه. بارك الله. حاوسونا ولكن ولينا. بارك الله فيك. سيداتي اوانتي سادتي، كان هذا اللقاء مع الاخضر بلومي. دمتم في رعاية الله وحفظه، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.